ازيكم؟ احنا هنا اهوت قبل طوخ. القطر اتقلب حالا دلوقتي بالناس. انا مش عارفه الصوره واضحه ولا لا. بصوا منظر الناس. بص ايه في ايه؟ طب ممكن تحكي لي في ايه؟ قطر اتقلب في طوخ يا جماعه، لو حد هيبلغ. طلبه جايه حالا على الطريق، لقينا حاجه فرقعت والعربيات كلها دخلت في بعض، والحمد لله ان ربنا سترها، ان احنا كلنا كنا هنخش بالعربيات مع بعض. الدنيا اتقلبت. طلبه بصوا، طلبه يا عيني كلها جايه. هو انتوا راكبين منين؟ راكبين منين؟ بصوا الطلبه يا عيني. يا جماعه اللي يقدر يجي يساعد الناس هنا، اهل البلد تطلع من الناحيه دي. بصوا عم الحاج يا عيني، بصوا الناس. لا اله الا الله، لا حول ولا قوه الا بالله. ربنا ما يوريكي بقى الناس اللي تحت الارض. لا حول ولا قوه الا بالله. بصوا المنظر. بصوا ما اعرفش هيئه الطرق الزفت دي امتى الوزير لكل شويه يطلع يتكلم ويقول لك ها الناس دي امتى ربنا يرحمها من القرف ان هم شايفينه دوت. ها كمل الوزير بقى يجي يشوف. بصوا الناس تحت، انا مش هقدر اجيب مناظر. بص الناس، بص الاطفال، بص الناس، ناس جايه من شغلها صايمين. بصوا المنظر، بصوا المنظر، شايفين؟ بصوا المنظر. امتى ربنا يرحمنا من اللي احنا فيه دوت. بصوا الشباب والبنات. بص الست الكبيره فين سياده الرئيس بقى السيسي يجي يشوف لنا حل في القطارات اللي احنا فيها ديت، يغلي الحاجه. بصوا يا عيني، بصي بص الام ببنتها. بصوا لا اله الا الله. معلش سيادة المحافظ اتحرك. شوف العربيات اللي ساعات بتيجي للناس ديت. بصوا الحريم، بص الطلبه اهي وراك اهي. بص الطلبه يا جماعه. سيادة المحافظ يبعت استغاثه للناس دي بسرعه. مفيش عربيات اسعاف جت لغايه دلوقتي. عربيات اسعاف ما جاتش لغايه دلوقتي للناس. ده واحده دي. لا اله الا الله يا جماعه، عاوزين اسعاف. لا اله الا الله. اهدي ما تخافيش، امك موجوده. لا اله الا الله، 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 لا اله الا الله. سيادة المحافظ اتحرك وجيب عربيات بسرعه استغاثه للناس دي. ما فيش عربيات اسعاف جت لغايه دلوقتي. هي حاجه دخلت فيه ولا اللي لوحده؟ من اول ما طلع يا لهوي، لا اله الا الله. ابنك انت لاقيه؟ لا في حاجه حرام عليكم. عمال يسالفك ازاي؟ حرام عليك. يسالفك ازاي؟ كلهم بيموتوا. بص الطلبه. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. بص ده القطر، ده اللي باقي من القطر. بص القطر اتعمل ازاي. شايفين القطر اتعمل ازاي؟ احنا قبل العابد يا جماعه. عربيات الاسعاف تيجي. سيادة المحافظ يبعت عربيات اسعاف والصحه تتحرك بسرعه تجيب اسعاف للناس ديت. انا بتكلم هم هيجوا حالا. كام بس؟ انا مش عارفه هي 1 2 3 او 1 2 2. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. هو القطر ده جاي منين؟ منين؟ من رمسيس رايح؟ صورة وطنطا. طب هو دخلوا في بعض ولا ايه اللي حصل؟ قالوا ما شفناش حاجه. انتوا لقيتوا مره واحده؟ هو ده تبع دوت؟ كل ده تبع واحد؟ لا اله الا الله. قالوا سامعني؟ الله. لا اله الا الله. السكه هي واقعه؟ السكه مخلوعه. لا اله الا الله. الاسعاف هتيجي حلو يا جماعه. الاسعاف بسرعه، اللي يقدر يوصل الاسعاف بسرعه. الناس بتموت هنا بقالنا 10 دقايق ومفيش اي حاجه وصلت. بص القطر اتعمل ازاي. فك نصين وقع.
جاي من رمسيس، مش عارفه رايح المنصوره ولا جاي من المنصوره رايح رمسيس. جاي من رمسيس. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. سكه سكه اتعملت فيه. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. اسعاف جايه، الاسعاف جايه، الاسعاف جايه، اسعاف جايه، اسعاف جايه، اسعاف جايه، اسعاف جايين جايين جايين. لا على الطريق او ما على الطريق عشان يخش. ازاي؟ هي فتحه. طلعوها يا جماعه، صعدوها يا شباب، لا مفتوحه مفتوحه. بصي يا امي، بصي يا امي، حطوها مفتوحه اهي، طلعوها مفتوحه يا امي عشان الاسعاف تاخدك على طول. حبيبتي حبيبتي، حد يا جماعه يسندها يا شباب. تعالي تعالي انا شايف. لا لا بالراحه، انا مش عايزه اجيب لكم المنظر ده، راحه مفصوله عن بعضها. لا ان شاء الله. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. جثه مرميه، لا اله الا الله. يا لهو يا لهو يا لهو يا لهو يا لهو. انا اول مره اتعرض للموقف دوت. لا اله، بس على بس العجل جثث اهي، جثث. لا اله الا الله، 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 لا اله الا الله. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. يا جماعة دي جثث كلها، دي جثث اشلاء اشلاء. لا حول ولا قوة الا بالله. ربنا ينتقم من كل ظالم، ربنا ينتقم من كل ظالم، ربنا ينتقم من كل ظالم، ربنا ينتقم من كل ظالم سايب الناس ديت في رمضان.